يا الله تحييهم، ما بعد العود قعود، مثل نسمعه كلنا، بس هل نعرف كل اسلوب العود؟ العود له وقت وله اسلوب. في العزايم بخر الضيوف مع القهوة ومرر المبخر لهم ضيف بضيف، وكأنك تقول حياكم الله. وبنهاية العزيمة تحود تبخرهم، ومن هنا جاء المثل ما بعد العود قعود. بس الحين صاروا الناس يبخرون بعد العشاء مباشرة علشان ما يحرجون أحد. ولو كنت ضيف لا تستعجل، خل ثوبك ياخذ حقه، وخلك خفيف، لا توقف عند المبخرة ولا تنفخ عند العود. أنا شايب العود وسوالفي كلها طيب. نشوفكم في الحلقة الجاية. طبتم وطاف فاركم.